مخلص في عيلي ما عندها تدفئه. والله؟ يلا. يلا رايح له. شباب نتمنى الاستجابة للشيء اللي راح نحكيه هلا تكون بهالسرعه اللي شفتوها. يا جماعة والله عشرات العوائل، نحن صرنا نص الشتاء، عشرات العوائل بدون تدفئه لهلا. يعني كل يوم بيتواصلوا معنا يعني عشرات العوائل كل يوم كل يوم انه بحاجة مدفأه، بحاجة تدفئه، حتى انه بحاجة لباس للاطفال. والله الخاص عندنا يعني مليان بالحالات، والله ما لنا عارفين شو نرد عليه. ولا لنا عارفين شو بدنا نساوي، فلقينا الانسب انه نوجه لكم هذا، نوصل هذا النداء لكم انتم يا اهل الخير. فيك تساهم بتدفئه عيله ان شاء الله اسبوع، يعني ما بالضرورة والله نحن اذا بدنا ندفي عيله ندفيها كل الشتوي، لا. اقل شيء نخفف شوي من المعاناة. اي نعم، الله يجزيكم الخير. الله يجزيكم متاملين الخير. فيكم خير لانكم اهل خير. الله يجزيكم الخير. الحال فينا ما استقام.